السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة. اللي جبت وصفه قديمة تاع زمان، تاع بكري بكري بكري، اكله صحية بنينه تجي ما شاء الله، هنايا من يدين امه وزادتها بنه على بنه. تشيشه بالخبيز تجي بنه ما نحكي لكم شي، وفيها اللحم تاع القديد تزيد يعطاها بنه. اللي ما تنجمش اللحم تاع القديد دير غير الدجاج وصاي. وهنايا تاني زادت معاها الكسرة تاع الزرع، يعني اكله صحية 100% غير تاع ناس زمان اللي يعرفوا لها وكانوا يديروها. هنا غادي الزرع جا ما شاء الله. وهنا غادي نحل لكم خبزه تاع زرع راه حامي، كلشي تشيشه راهي حامية والزرع راه حامي، واكله قلت لكم 100% تقليدية 100%. تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخير باش تبعوا الخطوات، فيها خطوات باش ما تروح لكم حتى لقطة، باش الا جربتوها. راكم عارفين la grippe وهذا الريح وهذا البرد اللي راه تقلع لكم البرد ما شاء الله. هنا كي درناها الدار كاع كلاتها من كبيرها حتى لصغيرها، جات ما شاء الله. بسم الله على بركة الله. نبداو بالمقادير. الحاجة الاولى هنايا رابط حبه تاع بصل، حبه تاع بصل كبيرة، ودارت تاني زوج حبات تاع الطوماطيس تاني كبار. هنا لقطة تاع الطوماطيس راحت لي، ما نش عارف كيف حسيت روحي راني نصور زعما ما صورتش. دارت زوج حبات تاع طوماطيس تاني كبار رابتهم، ودارت معاها الزر تاع الدجاج. الزر تاع الدجاج يبقى اختياري، تبغي دير تبغي ما ديرهاش. هنا عندها راس تاع الثوم، حبه كبيرة تاع الثوم، هي تبغي الثوم باش تجي بنينه. وراهي منفخه تاني اللحم اليابس، مع موجده تاني زوج حبات تاع شحم الغاوي تاع البركوكس. هي شغل كيما البركوكس بصح في بلاصة اللي نرمو البركوكس غادي نرمو التشيشه مع الخبيز. صافي زوج صوالح غادي نديروهم فيها. قلت لكم هذه غير تاع la grippe. هنا الحاجة الاولى بالحراوك دارت الكمون، مغرف كبيرة تاع الكمون، دارت شوية زعفران، غادي دير تاني مغرف كبيرة تاع الحرور باش تجي حارة. قلت لكم تقلع لكم الريحة من مصدركم. هذه أكلة صحية قلت لكم. دارت تاني مغرف كبيرة تاع فلفلة حمراء، وغادي دير غير شوية تاع السكنجبير. قالت لي ما تكثريش شوية تاع السكنجبير، هي اللي دير في الحراوك، انا غير راني نصور، هي دارتها على يديها. هنا دارت شوية تاع كركب، وغادي دير تاني مغرف كبيرة تاع راس الحانوت تاع البركوكس، مغرف كبيرة. هاي زاد مغرف وزاد شوية. قلت لكم هذه اكله تاع غير تاع البرد، هذا ما يليق اللي يكون ضاربه الريح ولا يكون مغريبي ولا غير اللي نوض يديرها تقلع لها البرد قد قد. وما نسوش الرشه تاع الملح. لهنا الملح ما غاديش نكثرو خاطر اللحم فيه الملح، راهي منفخاته شلاته، قلعت له داك البنه تاع الملح وكاع باش خاطر راه مالح بزاف، قلعت له ديك البنه تاع الملح. والملح راه ما غير حاجة قليله. ودارت زوج حبات تاع شحم الغاوي تاع البركوكس وخلتهم يتقلوا على هواهم. قلت لكم toujours انا هنا التقليه نقول لكم toujours التقليه تلعب دور كبير، مادام كي تقلي الحاجة ما تهمها تجي بنينه وتجي خاطره وتجي شابه. هنايا خلتها تقلت مليح. وهنايا راحت لي تاني، سمحوا لي على اللقطة تاع الطوماطيس تاع القوطي ولا الطوماطيس المصبره، درتها تانيك ودرت شوية تاع الماء وخليتها تقلت على هواها. راكم تشوفوا جات خاطره، مازال ما كملناش صوالحها. انا راني غادي نسقيها ونبلع عليها كيكوطه عادي. هنايا رميت قد غراف تاع ماء، قد يوطرو تاع ماء تاع الماء، وغادي نبلع عليها الكيكوطه ونخليها طيب على هواها. ودروك غادي نولي الخبيز. الخبيز هذا هو اللي ما يعرفش الخبيز، هذا هو الخبيز. هي راهي قلعته وقلعت له الورقة الغليظة اللي تكون خشينه كيما هذه الورقة اللي تكون خشينه كاع تقلعها هي تقيسها، تخلي غير الورقة الرقيقة وهذيك العرق تاعه يجي هو طري ما يجيش قاصح. هنايا راهي قلت لكم منقاتها كاع من ديك الورقة قاستها، وراهي تقطع فيه رقيق، ما غاديش دير فيه غليظ خاش ما غاديش هذا ما غاديش ينطحن، غادي نرموه كيما هكا. كي نرموه في الكيكوطه غادي يذوب، ما غاديش يقعد هو هو. هنا نوريكم الكمية اللي دارتها. دارت هنا كيكوطه تاع 5 يورو، دارتي هنا قد قضبه تاع خبيز. راكم تشوفوا الكمية شحال. ما بغيتش هنا نفوت لكم، بعد هنا بديت نفوت باش الفيديو ما يجيكمش شوية طويل. هنا راهي مع التقطاع كيما هذه، هاك تشوف هذيك الورقة هاي لا جات شوية غليظة وخرتها. هنا راهي كملت، ها هو السلق راهي تاني غادي تقطعه توخره. هنايا ها هو شوفي كي قطعته غير رقيق. شوفوا هذه وصفه صدقوني والله لا تجي ما شاء الله، ان شاء الله تجربوها وتفهموا شاني نقول لكم. هنايا التشيشه، ماشي سمحوا لي ماشي التشيشه، هنا المرقه راهي طابت، القديد راه طاب، الثوم غادي يذوب ما غاديش يقعد هو هو. الخبيز راهي شلاته وقطراته من الماء ورماته direct، رماته مع اللحم. اللحم طاب شوية نص الطياب، والقديد تاني طاب نص الطياب، وغادي تزيد تكمل مع الخبيز يطيبوا في رحبه. هنا زدت الماء قد الكيكوطه، قد تبقى لها هكا زوج صباع ولا ثلاثة وتعمر الكيكوطه، باش كي نرمو التشيشه غادي التشيشه راكم عارفين تشرب باش تجينا سوا سوا. هنايا بلعت الكيكوطه وخليتها تاني طيب على هواه. دروك هنايا الخبز راه طاب داب صاي، ما ولاش يبان مع المرقه، شغل تحرحر كيما نقولوا. هنا غادي نخر الدجاج. الدجاج تبقى اختياري، بكري كانوا يديروها غير بالشحم تاع ناس زمان، كانوا يديروها غير بالشحم والشحم الغاوي والقديد. هنا اللحم يبقى اختياري، انت وما بغيتي ديري بغيتي ما ديريش. هي هي وبغات دارت. هنايا داقت شوية، قالت الملح لا كان مالحة ولا لا، خاصكم عارفين القديد شوية مالح. ودروك هنا رمات قد كاس تاع التشيشه في الكيكوطه complet، رمات قد كاس معمر تاع التشيشه، خاطش غادي تطبخ وتشيشه تشرب تجي سوا سوا، شغل غتجي كالحريره. ها باش نعطيكم المعلومة نيشان، تجيكم كيما الحريره، غترموا كاس تاع التشيشه تجي سوا سوا. وهنايا راني شغل ساعة ساعة نولي لها باش ما تلصقليش، ساعة ساعة نخلطها ونقصت لها الغاز ومخلطها. والحاجة الزوجة هي التشيشه راهي طيب من جهة، وهنا راهي دايرة الزرع منفخاته بليلة، منفخاته بالماء ودايرت لها الخل، وكانت عندها الخميره غير منها شوية، دير شوية تاع زرع، دير فيه شوية خل وتخليه يخمر، ومن بعد دير فيه وسط العجين. هنا يتدلك فيه، خلوه الليلة باش يطلق ديك الحموضيه ليها. كان بكري ما كان لا مرض لا والو، كان ياكلوا كلشي ماكله صحية بنينه، ما كانت congélateur ما والو. بصح دروك حنايا راه كلشي congelé كلشي. بصح هادي قالت لكم ما كنا نديروها بكري، كانت امها الله يرحمها كانت ديرها، جداتي الله يرحمها كانت ديرها لهم، كانوا ياكلوها، قالت كانت تجي ما شاء الله. هنا راهي تدلك في الزرع، ماشي تدلك فيه الزرع ما يندلكش، سمحوا لي الزرع ما يندلكش، غير راهي تلم فيه، تعجنها هكا بيديها غير راهي تلم فيه. هنا دارتها بوله كبيرة وغادي دير les boules صغار. هنايا هكا شوفوا راهي باش يتلم، باش ما يتفرفش لهاش في وسط من طيبة، ما ينحلش ما يتفزرش، يقعد هكا رطب وشباب. غاديرهم خبيزات، 4 خبيزات. دارت الخبزة الاولى والزوجة والثالثة، وغادي تزيد هذه بقات لها الخبزة اللي جاتها كبيرة تقلع منها ودير في الصغيرة. راكم تشوفوا يتلم فيها. وهنايا راه دير الماء وتخبزها، شغل تغمس يديها في الماء وتخبزها. هنايا راهي مجرياده شوية باش كي طيبها في الكوشة ما غاديش يقسح لها. هنا بكري كانوا يطيبوا في الكوشة تاع النار كيما قلت، الحطب تاع بكري. دروك راكم عارفين الكواشي حبسوا ما مشي يطيبوا، راهم يطيبوا في cuisinière ولا كوشة تاع حديد ولا كل وحده واللي عندها. هنا رفدتها. هنا السني راهي دايرة فيه شوية تاع الزيت ومدردره شوية دقيق تاع الزرع هكا باش ما تلصقلهاش وصاي. دارت لها قلت لكم شوية تاع الزيت وشوية تاع الدقيق من تاع الزرع. هنايا دارت القرصه الاولى وغتزيد القرصه الزوجة، وما ترققهاش بزاف باش ما تجيش يابسة، خاطش هذه كوشة تاع كوشة عادية ماشي كوشة تاع عرب بكري كانت طيب على الحطب وكاع، تجي شابه وتجي بنينه وبنت الفاخر فيها وكاع تجي روعه. هنايا راهي ملحمتها شوية، غليتها غليظة شوية على حساب واحد اسبوع وشوية هكا باش ما تقساحش في وسط الكوشة. و toujours الماء راكم تشوفوا غمست يديها في الماء، دير في ال plan travaillé الماء وتزيد تاني دير من فوق الماء وتزيد تاني ترشها بالماء. هنا بقات الخبزة التالية راكم تشوفوا شمخت يدها وتقوص فيها باش تجيها شابه مدورة وشابه. وانا تاني زاد درت لها الماء، راهي تخبز وتكبل عليها الماء من الفوق، قلت لكم باش ما تشققش، خاطر كون تجي ناشفة تتشقق وتجي قاصحة ما تجيش طرية ما تنجميش تاكليها. هذه اللي قلها تجي شوية طرية، خاطر هذا دقيق تاع زرع ماشي تاع قمح. انا راهي غير ترش فيها، شو راهي تكب فيها ماشي ترش، راهي تكب عليها الماء غاية باش كي تدخل في كوشة تجي طرية. هنا هذه هي الخميره، هذه الخميره دوك غادي تدسها باش المرة الجاية بها تعاود تخمر وتعاود تصنع بها الزرع كيما هكا. هنا كنت تشوفوا الماء اللي راه فيها، ودروك دارتها الطيب وطابت، هاي تشيشتنا طابت. وزرعنا طاب. هنا وصفه قلت لكم صدقوني وصفه بنينه بنينه. شوفوا زعما تاع البرد، تاع الريح، تاع كل شيء. قلت الريح اللي في صدره يروح. هنايا راني نحط في الطبسي، نحط لكم شوية وراكم تشوفوا راهي حامية وبنينه، جات ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم الوصفة. راني نحط ثاني في اللحم اليابس، تاع كما قلت الخروف، ميبسيناه بالملح. وانا درت لها شوية تاع الدجاج. هنا راه 12 حطيناها كاع، قلت لكم كاع كلاها كبير وصغير، خاش بنينه. قلت لكم ريحه مليحة للريح، مليحة للبرد اللي رانا فيه. يا ربي اللهم غيتنا، يا ربي اللهم غيتنا، اللهم غيتنا. ان شاء الله يا ربي نويبه ان شاء الله عن اقرب وقت يا ربي، قولوا امين يا رب. هنا التشيشه تاعنا هاي لا، راهي حامية، وقلت لكم تحمي الصدر، جات ما شاء الله. ان شاء الله تجربوها وتقولوا لي في les commentaires الوصفة كيفاش جاتكم، واللي تعرفها تقول لي كيفاش ديرها، لكن كيما هكا ولا بمقادير واحدة اخرى. اللي ديرها كيفنا تقول لي درتها كيفكم، واللي ما دارتهاش كيفنا تعطيني كيفاش ديرها. هنايا ان شاء الله تعجبكم الوصفة. غادي نحل لكم الخبيزه تاع الزرع. جات قلت لكم اكله قديمة قديمة تاع الجدود، ماشي تاع دروك. تاع دروك c'est rare اللي واحد يعرفها، si ولا كان جداتها قالت لها عليها. هذا مكان انا درتها ميمتي، وميمتي ربي يحفظها لي وخليها تاج فوق راسي، والله يخلي امهات كل وحده تاج فوق راسها.